اشتري نعي. تبشر هسه اكمل واجيك وبعد. لا مو تكمل تجيني، اشتري حطك اشتري هسه نعي الفضائية. هسه تريد اشتري لك؟ اي اشتري نعي. الناي يبقى زمان بعد صانعه، وصانع الناي تحت الارض مدفون. انا ما عازف على اخذ يا اخي قبل الاستقبال. سهل. من الحسينية. من الحسينية. نعم. صار لك ايش قد هنا تراود بشارع المتنبي؟ على ما اعتقد صار 30 عام. 30 سنة انت هنا بشارع المتنبي. اي نعم. زين، انت عازف اصلا؟ هذا كانت هوايتي. هي آلة الناي هذا. الناي نعم. الناي. كانت هوايتي. زين. بعدما اضطرني الزمن كنت انا خلفه ولباخ ومبيرتشي ومطبق السيراميك خلفه مال الحلويات. وكنت اي اشيل القوشه على راسي وابتر شوارع بغداد. بعد كنت اصعد على الخيل انا وحديدي، هسه من اقوم القعد فحبيدي. هوايتي صارت مهنتي. زين. ونعم بالله. شوي ولدي عندي سنة ولد طبعا ويلوموني. ولدك يلوموك؟ نعم. ليش يلوموك؟ كل من بيته، كل من عنده عائلة، وانا ما اصير عالة عليهم وثقيل عليهم. انت ما تروح حتى تعيش انت. انا لها. بالعكس هذا فخر، المفروض ولدك يفتخرون بيك انت لحد هسه بحيلك وربي يحفظك وقاعد. هذا مو عيب، هذا شغل. نعم. صح ولا حجي؟ نعم. زين. قل لي ولد تقول لي حجي. شو اقول لك؟ يا مدير مال تايكواندو انا، تقول لي حجي. ما اقول لك حجي، بس اقول لك حجي؟ اي نعم. ابو منو اقول لك؟ قل لي ابو ذكرى. ابو ذكرى، حياك الله ابو ذكرى. الله يجزاك. كم يعني معزوفه او مقطع انت تعزف؟ اي اغنية على لسانك. لا انت اللي يشيل السيف يعطي حقه. زين، من المقطوعات القديمة البغداديه؟ اي نعم. شنو هي؟ سمعني واحدة. اي وحده؟ ناظم الغزالي. هنا خلي المايك. هاي الناظم. نعم. هسه ام كلثوم. كل وحده اكيد، كل وحده لها دوزنتها وتفاصيلها. اكيد اكيد. العراقي مبدع. المصري عنده 5 مقامات، العراقي 73 مقام. اجت ام كلثوم بخان المدلل غنت 1932 بعد ما كان في الامارات وقطر ودبي ما عندهم مسرح، فدعوا ام كلثوم ما عندهم مسرح، جابوها الخان المدلل فغنت شعب العراق الحر صار وعلى الشو 1932. شعب العراق الحر ثار وعلى الشعوب طلع النهار، أصل الشعوب لما تريد تقوى على النار والحديد، طلع النهار عزمي وأمل وأمل جديد، شعب العراق الحر من بين الطريق رجع ورجع لإخوانه العرب عربي شيء وهكذا. اجى واحد من الكرخ من هالشراويات، احتراماتي لهم الشراويه، فغنى مقام الصبا، غنت ام كلثوم نفس المكان بخان. قلبك صخر جلمود. 1932 راحت لمصر، قالت لهم سووا لي من مقام الصبا، هذا الغناء العراقي سووا لها مقام الصبا. هو صحيح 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 هذا التاريخ، هذا اقول لك اياه هو صحيح. الله يحفظك حجي ويطول بعمرك ان شاء الله وربي يرزقك. هذا التاريخ. الله يحفظك وحياك الله. اشتري معي. تبشر هسه كمل وجهك وبعد. لا مو تكمل تجيني، اشتري حطك اشتري هسه على الفضائية. هسه تريد اشتري لك؟ اي اشتري ناي. الناي يبقى زمان بعد صانعه، وصانع الناي تحت الارض مدفون. انا ما عازب على اخذ يا اخي قبل الاستقبال. سهل. خذ لك واحد. خليت لك هنا ذني وهاي اخذت. حياك الله. الله يسلمك. تحياتي. حياك الله. حياك الله. طبعا مشاهدينا الكرام احنا بعدنا.